يا عم عرفة، يا عم عرفة. ايوه ايوه دلوقتي هعمل يا عم عرفة دلوقتي هنا ليه؟ انت اسمك ايه ان شاء الله؟ زغلول. زغلول. بعتني ليك انا. بالظبط. بعتني ليك الواد اللي اسمه عباس، قال لي روح عند عمك عرفة يعلمك صنعة اللحام والبيضان والشبابيك والبتارين وكل حاجة هعلمها لك اللي هي صنعة اللحام دي. يعني انت يا اخي مخك من نار جوا هتتعلم ده كله؟ كله ده هتتعلمه انت؟ والله مخ نظيف ثاني. انت مخك نظيف؟ امال ايه؟ ما باين على مخك. ما اسمك زغلول، كيف مخك نظيف؟ انا اسمي زغلول، انا راجل 100 في الصنعة دي، بتعلم اي حاجة، انا واد فتك. وانت واد فتك؟ انا واد معلم. طب خد وريني بتاع فتك انت. وريني اللحم، خد بس النضاره دي الاول. خد يا زغلول. ورينا زغلول. طب النضارة دي تتلبس ليه يا عم عرفة؟ زي ما تلبسها عشان اللحام. الحم كده ورينا يلا كده هنا. ورينا بتاع زغلول. هنا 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 دقيقة يا عمي. هنا امسك دي كده. طب بدل ما تلدع يا عم عرفة. ما لازم تلدع مرة واثنين وثلاثة، لازم تلدع من تحت. يلا يا زغلول وطي يدك شوية تحت. وطي يدك كده برضه على اللثة كده. امال انت عايز نعمل لها هي دي؟ حاسس يدي اتحرقت تاني. يدك اتحرقت، ده هشوشو كمان هذا. هتديني كام طب انت عشان الشوشوة دي؟ يا اخي انتوا همكم هم الفلوس، همكم اول ما تجيني العيل يجيني يقول عايز كام ومش كام. اما يا عم الحاج هتشغلني يا عم الحاج يعني بدأتي يعني مثلا الوطن ولا ايه؟ طب مش تديني فلوس؟ العيل اللي يجي اول ما يقول لك تديني كام ما تديش كام، مش تبص الاول تتعلم وتطلع بقى وكده تقول تديني كام. لا يا عم انا عادي الاول اعرف كام اجرتي. انت عارف فلوس يعني؟ اديني اجرتي يا عم الاول عشان اعرف يوميتي كام. هيديك 15 جنيه في الاسبوع. 15 جنيه؟ 5 جنيه قهوه على 20 جنيه. يا اخي طولي ده كله يا اخي عشان تقول لي اجي لك من اخر الدنيا عشان 15 جنيه؟ انا بشغل اتخن منك ب 15 جنيه. يا اخي ده انا لو ركبت توك توك فيها يا اخي دي الفلوس اللي بتتكلم عليها دي. راحت الفلوس اللي بتتكلم عليها. هي كده شغل، هو كده شغلنا ده. هو كده يعني؟ هو كده زعلول. لا انا مفتح النظام دي يا عم معايا يعني. كام سيادتك انت يعني؟ اما تاخد طيران انت. ابو الراجل يا عم عباس قال لي يا عم هيديك يا عم الحاج 100 جنيه في اليوم. تعالى وريني الجنيه بتاعتك لحد الدهان كده امسك السوداء كده شغله لي. شغلنا ده لما انت عندك فلوس وريني كده عايز تاخد فلوس وخلاص. شغل هنا. هات وشك كده وشغل كده. كده. دور من الناحية دي. ما انت مش عارف تفتح فين اساسا انت. اخذ مفتاحها. المفتاح همكم هم الفلوس انتوا. همكم الفلوس. ايوه كده مشي هنا كده عليه. مشي كده صوب بالراحه كده. ايوه ما تفتحش قاطع. امال ايه؟ مشي كده قلش قليخ. يلا عم همكم الفلوس. قلش قليخ كده. قلش قليخ كده. يا عم جيب يا عم هتعلمني ولا هتضربني يا عم جيب يا عم كلام دي. ما انت هتتعلم وخلاص. يا ابو ده الراجل عباس قال لي هيديك 100 جنيه والراجل هيقول عليه في التعليم يا عم ايه الحكايه يا عم؟ ما عنديش اصبر انا قلبي حامي انا قلبي حامي مفيش ولا اصبر عليك اصبر انا داخلين جميع اصبر عليك. امال ايه يا عم؟ ده حديد ده شغل صوت ارفع اخلص يا شيخ همكم هم الفلوس. ماشي كده امسك صوت النازم ورطولك. ايوه كده ماشي كده كده ما بقول لك. لا كده بس تمام. جاي منك انت. جاي مني؟ جاي منك. هيجي منك. عشان 50 جنيه في الاسبوع. يا عم ينفع 100 جنيه تديها لي ولا لا؟ 50 جنيه. يا عم لا يا عم 100 يا عمي. خلاص يلا روح دوك الله. يلا همكم هم الفلوس يلا. انتوا شكلهم مش وش علام. شكلهم انتوا عايزين تتعلموا. انتوا عايزين اصلا تعلموا فلوس خلاص مش عايزين تتعلموا. همكم هم الفلوس. ايه كل ما يقول لك فلوس مش عيله ويحط في دماغه الصنعه ولا يكسب فلوس الصنعه لا عايز فلوس.